السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جاب لكم مقطعنا اليوم راح تكون عن موضوع مهم، ليش اليوتيوب العراقي فاشل؟ هل السبب بينا ام السبب الجمهور العراقي؟ يعني السبب لما نقول بينا على اساس يوتيوبر. اليوم مقطعنا راح تكون مقطع هادف، اتمنى تبعون الاخير عم تفهمون الموضوع كامل، وبالاخير اتمنى يعني تبعون الاخير، بالاخير تقررون انه اذا عجبكم المقطع تحطون زر لايك. فخلينا نبدا، يلا. بداية المحتوى العراقي، اليوتيوب العراقي، بداية الشهرة اليوتيوب العراقي وين ويمتى؟ بدأ اليوتيوب العراقي يشتهر ب 2014 2015 من بدأ سلسلة ماينكرافت يشتهر بالعراق، فصار كل يوتيوبر ينزل فد محتوى جيمنج، محتوى ضحك، محتوى ترفيهي، محتوى قصص، فالمحتوى كان متنوع، فهذا اللي خلت اليوتيوب العراقي يشتهر بشكل مو طبيعي، بحيث كل العرب من وطن العربي كانوا يبحثون عن اليوتيوبرز العراقيين، يبحثون عن جدو الشايب، عن مرجاني ابو عطوان، سلار كركي والجماعه كلهم الشله، انما كان افضل شله يعني سيرفر كرافت راء والسيرفر خليج، بحيث جمهور الوطن العربي كانوا يبحثون عن اليوتيوب العراقي، والسبب لان اليوتيوب العراقي كان يصنع يوم ويوم، يعني كنا اتمنى والله اتذكر كنا نرجع من المدرسه وكنا نفتح لابتوب، قبل ما كنا نستخدم موبايلات هوايه، يعني بكل بيت عراقي يمكن كان في لابتوب ديل او الرامين، فكنا ندخل على اليوتيوب وكنا نباوع على جد الشايب وسلال كركي وابو عطوان وعلي مرجاني شو منزلين، ومصطفى جيم اوفر، على سلسله ماينكرافت مثل سيرفر كرافت، سيرفر خليج سيرفر عرب. فراح اخلي لكم فد مقطع على مود شويه تشتاقون ذاك الايام. السلام عليكم، شلونكم؟ اخباركم؟ ياكم مصطفى وسلار الكركي. اهلا هلا. ما الا اسويهم لا عينك لا عينك لا حبيبي سبونر ثاني والله سبونرين حمود. هلا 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 ايوه شلون واحد جوكر؟ حبيبي يابا والله دزيت اجيب صمون، يلا روح انت الاخ، روح اقول لك روح جيب، هالمره جبنا جبن، انت تجيب لنا بيض، اشتري لك انت تعال حبيبي، روح وراهم يشعلوا هسه حبيبي يجون. زين، شنو خلت يوتيوب العراقي المشهور المفضل يم الكل العرب الى يوتيوب فاشل؟ اللي خلت يوتيوب العراقي يفشل هو لعبة بوبجي والجمهور العراقي. لعبة بوبجي خلت كل اليوتيوبرز يلغون التنوع او بعد ما ينزلون محتوى متنوع، وخلى كل اليوتيوبرز ينزلون فقط بوبجي، والسبب مو بسبب، يعني السبب مو باليوتيوبرز، السبب بالجمهور العراقي، لان الجمهور العراقي فقط كان يدور بوبجي، ما ادري شنو السالفه يعني، والله حتى ما كانت حلوه اللعبه، بس اوكي يمكن اوكي حلوه كانت، اوكي صحيح حلوه كانت، بس مو مال هذا الاشتهاء، يعني من 2019 الى هسه اليوتيوب العراقي فقط ببجي. شنو السالفه ما تدري، فبسبب ببجي صار هواي درامات وصارت هواي مشاكل بين اليوتيوبرز. فاتوقع تتذكرون قبل اليوتيوبرز العراقيين كلهم كان ايد واحد، كلهم كانوا ينزلون مقطع واحد، يعني كلهم يتجمعون سويه بمقطع واحد، اما هسه حاليا كل يوتيوبر عراقي عنده مشكله ويا يوتيوبر ثاني، فهذا خلت اليوتيوب العراقي يتدمر مع الاسف بسبب هاي الدرامات الفاشله، ما ادري اذا كانت حقيقيه او مزيفه، يعني لان تدرون ان هواي يوتيوبرز نزلوا سووا درامات ويا يوتيوبرز ثانيين على مود يصير اثاره دجل على قولة بنين، فما ادري اذا كانت صحيحه ام لا، على مود يجيبون مشاهدات او يصيرون مشهورين بهاي الطريقه، فما ادري صراحه. واعتقد تتذكرون بسبب ببجي او هاي المحتوى، يعني كان اكو يوتيوبر مثلا ما راح اذكر اي اسم، انه يوتيوبر كان يكره محتوى الببجي، فكان ينتقد هالشيء، ينتقد محتوى الببجي، فهذا اليوتيوبر ما يقدر، فكان يرد، فكان يصير مشاكل، فالمشكله وصلت انه احد اليوتيوبر او اثنيناتهم حاليا لاغين قناتهم او ماسحين قناتهم. فواحد من اهم الاسباب اللي خلت يوتيوب العراقي يتدمر هو لعبه ببجي، وواحد من اهم الاسباب اللي خلت يوتيوب العراقي يفشل هو الارباح، يعني خلينا نقول 1000 مشاهد اليوتيوب العراقي قد يحصل عليه،
لما تفتح تحقيق ربح، انا حاليا ما فاتح تحقيق ربح لان بعدنا اصلا ما وصل 1000 مشترك، حاليا تقريبا 500 مشترك، واتمنى نوصل 1000 مشترك في اقرب وقت، واتمنى توصلوني. فال1000 مشاهد اليوتيوب العراقي او اليوتيوبر العراقي ياخذ على 1000 مشاهد 45 سنت، يعني اقل من نص دولار، بينما الخليجي ياخذ على كل 1000 مشاهد تقريبا 90 سنت او دولار واحد، يعني تقريبا ضعف ارباحنا. وايضا مقارنة بالدول الغربية فان العراق تقريبا واحد من اسوأ الدول بالارباح، يعني تخيل كندا ياخذ 20 اضعاف ارباحنا، يعني تخيل على كل 1000 مشاهدة ياخذ 10 دولار. شوف تخيل الارباح، يعني اذا على مليون ايش قد ياخذ. وواحد من الاسباب اللي خلت ايضا يوتيوب العراقي تفشل هو الشركات العالميه اللي ما تنطي اهتمام لليوتيوبر داخل العراق. الشركات العالميه بغير دول تعطي اهتمام كبير لليوتيوبر، بحيث يوتيوبر يسوي اعلان لهذه الشركه، بينما بالعراق ماكو. يعني اكبر شيء الشركات العالميه بالعراق يسوون اعلان اللي ينطونه لليوتيوبر هو يمكن فقط عطر او موبايل، فد شيء بسيط، يعني مو فد شيء كبير. فلما ما يصير فد شيء كبير او اعلان كبير ويا شركه كبيره، فهنا الارباح تقل، لان كل ما الشركه كانت كبيره الارباح راح تزيد، وكل ما ارباح زادت راح تقوى محتوى مالك، لان راح تجيب ادوات افضل، كاميرا افضل، سيت اب افضل، ولما يصير عندك سيت اب افضل، مونتاج افضل، ومونتاج افضل راح يعطيك محتوى افضل. راح اعطيكم مثال بسيط عن هذا الشيء. لما نباوع على الخليج عندنا ابو فله، ولما نباوع على الغرب عندنا مستر بيست. ابو فله لو ما ارباحه ما يقدر يقدم محتوى مميز الناس تتابعه. 33 مليون مو قليل، 33 مليون يباوعونه لان يقدم فلوس للجمهور، وهذا شيء نادر، شيء نادر، يعني يمكن بالعالم يمكن كم واحد فقط يسوي هالشيء. ابو فله ومستر بيست واكو كم يوتيوبرز ايضا يقدمون الاموال. انا لما نقول فلوس ما اقول لك مثل موبايل جيف اوي، لا قاعد اقول لك فلوس، يعني يقدمون ارباح عالميه للجمهور، فالجمهور مستانس من حقه يدور مصلحه، فاكيد راح يتابعون هذا اليوتيوبر. لكن اذا ماكو شركات كبيره تعلن لليوتيوبر شلون راح تجيك الارباح هذا؟ فبالعراق هذه الشركات ما موجوده مع الاسف، وما تعطي، موجوده لكن ما تعطي اهتمام لليوتيوبر. فالممثلين افضل من اليوتيوبرز بسالفه الاعلانات بالعراق. يعني خلينا نعطيكم مثال عن الغرب، اعطينا مثال عن العرب، راح اعطيكم عن الغرب. الغرب عندنا مستر بيست، اعتقد كلكم تعرفون مستر بيست. مستر بيست واحد من اسباب نجاحه هو الفلوس اللي ينطيها للجمهور، ومثل ما قلت لكم بلا اعلانات ماكو ارباح، وبلا ارباح ماكو هاي المحتوى المميز النادر. فيوتيوب العراقي مثل ما قلت لكم هذا واحد من الاسباب اللي خلت يوتيوب العراقي تفشل مع الاسف. في الفتره الاخيره الجمهور العراقي تنقسم الى 3 انواع او 4 او اكثر. عندنا الجمهور السياسي او الجمهور الديني والجمهور الترفيهي. مع الاسف الجمهور الترفيهي جاي يقل، الناس تتوجه الى مواضيع اكبر. اعتقد تفهمون ايش دا اقصد من اقول لما موضوع ديني وسياسي، ما راح ادخل على تفاصيل اكثر. لكن الجمهور الترفيهي جاي يقل بالعراق، فهذا ايضا ياثر لليوتيوب العراقي او اليوتيوبر العراقي. عندنا واحد ايضا من اسباب اللي يخلي اليوتيوبر العراقي ما يقدر ياخذ راحته اللي هو السب. فاليوتيوبر العراقي انا بالنسبه لي اشوف اليوتيوبر العالمي، مو اقول العالمي، المشهور بدولته هو ممثل للدوله. يعني اليوتيوبر واجهه للدوله، يعني اذا سوى شيء غلط نقدر نقول الدوله، الناس تاخذ على دولته، فاذا سوى شيء غلط دولته ايضا يتشوه سمعته. فالشعب العراقي مع الاسف بدل ما اذا صار شيء لليوتيوبر او للمشهور هذا، فبدل ما تدعمه مثل ما تسوي الدول الثانيه يدعم اليوتيوبر او يدعم المشهور ماديا نفسيا معنويا، بالعراق لا، مع الاسف يضغطون عليه، يدمرونه نفسيا معنويا ماديا، يخلي اليوتيوبر يمسح قناته. شفنا هذا الشيء هواي يوتيوبرز مسحوا قنواتهم بسبب الانتقادات والسخريات، مع علم اليوتيوبر او المشهور هو واجهه وممثل للدوله. فانت لما تفضح هذا اليوتيوبر فانت قاعد تشوه سمعه دولتك مع الاسف. عندنا مواضيع هوايه مع الاسف، اليوم راح احكي فقط هالقد. اخر موضوع خليني احكي على مود ما يطول الفيديو وما يصير ممل. موضوع الاخير اللي هو الشهرة عن طريق محتوى الهابط او المحتوى السخيف. المحتوى السخيف مع الاسف اخر فترة انتشر بالعراق بشكل مو طبيعي، فالانسان مع الاسف يدعم هالشيء بدون ما يعرف. شلون؟ خلي اقول لك، انا وانت كلنا دعمنا هالشيء، المحتوى السخيف بدون ما نعرف، او بعضهم يدعمون هالشيء وهم يعرفون. الشخص اللي ينزل محتوى تافه، محتوى
سخيف او محتوى هابط هدفه فقط انه يشتهر، مو هدف انه باي طريقه يشتهر، لا هدفه انه يشتهر ويجي له فلوس، فينزل مقطع ويسوي اثاره دجل. اوكي كاف اثاره جدل. فلما يسوي اثاره جدل الفيديو ينتشر، صح؟ هذا الفيديو شلون ينتشر؟ انا اقول لك، او شلون يشتهر. هذا الفيديو يشتهر، طبعا الشخص يربح وراح يصير مشهور. ابسط مثال راح اعطي لكم، ما راح اذكر اسمه لكن راح اذكر اللقب. اوكي، ملح، اعتقد عرفتوا منو. اوكي، اني وانت شلون بدنا ندعم هذا الشيء بدون ما نعرف. هذا موبايل وطلع قدامنا ريلز، صح؟ الريلز محتوى سخيف، محتوى هابط. الريلز الفيديو، المقطع القصير او حتى المقطع الطويل باليوتيوب. هذا المقطع او المقطع تافه سخيف، الشخص اللي بيه تافه والمحتوى ايضا تافه، فانت ضحكت عليه، صح؟ فقلت خله ادزه لصاحبي هم يضحك وياه. فلما دزيته انت سويت مشاركه، المشاركه يعني اكسبلور. لما يصير اكسبلور الفيديو يصعد، فكل شخص يسوي مشاركه دا يسوي اكسبلور، وكل اكسبلور دا يصعد المشاهدات والتفاعل، فيزيد التفاعل ويزيد اللايكات ويزيد المشاهدات، والشخص هذا يشتهر وراح يجي له فلوس وانت دعمته بدون ما تعرف، مثل ما قلت لكم. فاتمنى تنتبهون من هذا الشيء، وانه ما تنشرون المحتوى السخيف، ولو انا دائما ادز لاصدقائي المحتوى التافه صراحه. وترك الجمهور لليوتيوب خلت يوتيوب العراقي تفشل ايضا. شلون؟ انه الناس توجهوا الى تطبيقات الانستغرام، سناب شات، على مود يباعون هذا المقاطع القصيره التافهه حتى، او لا بعضهم بيها مقاطع هادفه ومقاطع يعني زينه ولو قليله، لكن كل واحد تقريبا نقدر نقول هو اكسبلور ماله. يعني لما يطلع قدامك محتوى تافه فعلا انت قاعد تدور على محتوى تافه، اذا طلع قدامك محتوى ديني فعلا انت قاعد تباوع على سوالف دينيه، لان كل ما تباوع على فد محتوى راح يطلع قدامك ذاك المحتوى. مع الاسف الناس توجه للريلزات والمقاطع القصيره وما يعرفون هالشيء له اضرار كبيره. الدراسات العالميه الغربيه اثبتت تقول ان المقاطع القصيره له ضرر بشكل مو طبيعي للمخ. ليش؟ خليني اقول لكم، من تقول لاي شخص او خليني انا اسالكم انه من اي فتره بديتوا تحسون الوقت صار غريب او السنوات قامت تمر بشكل مو طبيعي وما قاعد تحسون به؟ راح تقولون اما 2019 او 2020. على الاغلب راح تقولون 2019. ليش؟ وانا راح اسالكم سؤال ثاني، يمتى اشتهر المقاطع القصيره؟ المقاطع القصيره انتشرت ب 2019 2020. في هذه الفترة انتشر المقاطع القصيرة، فالناس توجهوا للمقاطع القصيرة، فالمقاطع القصيرة خلت الإنسان مع الأسف ما يحس بالوقت، وخلت عليه الأيام والسنوات والأسابيع يمر عليه وهو ما يحس. وهالشيء لما أحكيها عن دراسات عالمية، وتقدرون تبحثون عن هالشيء. وأعتقد بهالسالفة راح تتفقون وياي لما تدخلون على تيك توك وتريدون تبحثون في مقطع، كم مقطع 4 5 فجأة إلا ومر عليك 3 ساعات 4 ساعات وأنت أصلا ما حاس. يعني تيك توك مقطع مر عليك اخذك المقطع الثاني اخذك، المقطع الثاني اخذك، الا فجأة مر عليك ساعات وانت ما تحس. ومع الاسف انا اشوف المقاطع اليوتيوب افضل من المقاطع القصيره، لان مقاطع اليوتيوب طويله، فالمقاطع الطويله افضل من المقاطع القصيره. ليش؟ لان المقاطع الطويله تقدر توصل بيه رساله وتكون مقطع هادف وتقدر تفهم مواضيع. شوف هسه حاليا تقريبا صار اكثر من 21 دقيقه اصور، ما ادري ايش قد راح اقطع منه. لو خلينا نقول 10 دقائق او 15 دقيقه طلعت هاي الفيديو. ب 15 دقيقه انا حاليا فقط بدي احكي على موضوع واحد اللي هو ليش اليوتيوب العراقي فاشل. فب 60 ثانيه المقطع القصير هو اللي هو الريلز او مقاطع تيك توك هو 60 ثانيه، ف 60 ثانيه ايش راح تحكي فيه؟ يعني السالفه واحده ما تقدر تكملها. فايضا مقاطع الهادفه والتوعويه قلت بسبب مقاطع الريلز او مقاطع قصيره اللي هو مقاطع تيك توك. فوصلنا على نهايه المقطع واتمنى عجبكم المقطع. طبعا حاليا قدامي اكو مواضيع هوايه انا كاتبهم، طبعا المحتوى قبل لا اسوي اكتبه ولا محتوى فاشل. طبعا خلي اقول لكم فد شيء، هذا المقطع هذا الموضوع صورته تقريبا 4 مرات ابو 30 دقيقه، يعني كل مقطع 30 دقيقه طول وياي، وراها مسحت الفيديو. ومره واحده منتجت، يعني مره منتجت كامل ومسحته، شفته مقطع ما طلع حلو فعدت التصوير. هذا رابع مره صور تقريبا. فهالمره اتمنى يعجبكم المقطع، واتمنى ايضا يعجبني انا بالمونتاج. اذا ما عجبني يمكن راح اقصه. لو ما عندي ادوات، يعني ما عندي ادوات مميزه، شلون هسه اقول لك لابتوب مالي 4 رام اصلا حتى ما يتحمل 4K. هسه حاليا الكاميرا مالتي يتحمل 4K، بس انا حاليا بدي اصور على 1080 لان اللابتوب يحترق اذا خليته على 4K وامنتج على 4K اللابتوب يحترق. مثل ما قلت لكم اكو هواي مواضيع ما نقدر نحكي عليهم لان
ما اريد يصير المقطع طويل، فالمود ما يصير ملل. فاتمنى عجبكم المقطع، ولا تنسون اللايك اذا عجبكم المقطع، ولا تنسون الاشتراك. خلينا نوصل 1000 مشترك ونربح من اليوتيوب فات كان فلس. وان شاء الله بلكي تجي لنا شركات عالميه مثل مرسيدس، قلنا سوي لنا اعلان على سيارتنا مرسيدس، بلكي ليش لا بالمستقبل. طبعا كل شيء وارد، كل شيء اكيد كل شيء وارد. فوصلنا على نهايه المقطع، فسلام عليكم.